إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. إني أريد اليوم أن أتحدث أمامكم حول أحاسيس الوقت وأهميته. يا زملائي، إن الله تبارك خلق الإنسان ووهبه الحياة والموت ليبلوه ويمتحنه، فمن كان يريد حرث الآخرة يزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا يؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. فهذه الحياة حياة قيمة، حياة ثمينة، حياة لا عوز عنها، حياة لا مثيل لها، حياة لا نظير لها، حياة أثمن من الذهب، حياة أغلى من كل شيء، حياة محددة، حياة تجري إلى أجل مسمى. إنها رأس المال والكمال. إذا كان رأس المال عمرك فاحترز عليه من الإنفاق في غير واجب. حياة يكر جيشها بالعجائب، فبين اختلاف الليل والصبح معرك يكر علينا جيشه بالعجائب. إنها فرصة ثمينة للإنسان، فمن أدرك أهميتها واستفاد بها فقد فاز ونجح، ومن أعرض وتغافل عنها فقد خاب وخسر. يا إخواني، تعالوا معي لنستعرض التاريخ الإنساني استعراضا خفيفا. يا إخواني، حينما نطالع التاريخ الإنساني فنجد الناس أنه تنوع إلى نوعين وانقسم إلى قسمين. نوع فاز في مقاصده وأهدافه، إنه بلغ المدارج العالية والعوالي الشامخة، إنه نجح نجاحا كاملا، إنه أرخ تاريخ المجد والكرم، تاريخ الوجاهة والفخامة، إنه قدم المعجزات من العلوم والفنون، من المفاخر والمكارم، من المآثر والمعالم، إنه غير الزمان وقلب الحياة، إنه اخترع اختراعات عجيبة، إنه اختلق اختلاقات عظيمة متحيرة، إنه قام بخدمات جليلة، خدمات عالية، خدمات إنسانية. إن هذا النوع من الإنسان مات وفني، لكن مساعيه الجليلة وذكرياته العطرة تتعطر بها الأجيال القادمة وتشمها الشامة الإنسانية إلى الآن، ويبقى ذكره إلى أمد مديد. إخواني الكرام، هذا في جانب، وفي جانب آخر أن الآلاف المؤلفة من الناس ذهبوا واندثروا، خمدوا وخملوا، تحللوا وتلاشوا، تفانوا وتفندوا، فلا أثر لهم ولا مفخرة من مفاخر الإنسان، ولا مكرمة من مكارم البشر قدرت وكتبت لهم، فخسروا وخابوا ورجعوا خاسئين خائبين كالحين راسبين. إنهم كانوا نسيا منسيا. يا إخواني، لماذا هذا الفرق بين هذين النوعين؟ فنجح هذا وخسر هذا، هذا سعد وذلك شقي، هذا وصل إلى المقام العالي وذلك وصل إلى الدرك الأسفل. فمعلوم أن النوع الأول من الإنسان أدرك الحياة وحقيقتها، إنه عرف غرضه للحياة وعكف على حصوله وإدراكه، والآخر تغافل وتناكب، تعارض وتكاسل، فنام نوما غريقا من الغفلة والبطالة، فقدر له الحرمان إلى أبد الآباد. أيها المسلمون، هذا الوقت له أهمية كبيرة في الحياة الإنسانية، له تأثير كبير في الحياة البشرية. لذلك بين الدستور الرباني أهميتها بألفاظ مختلفة وألفاظ متنوعة، فيقول: وسخر لكم الأنهار، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وجعلنا النهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
وما أحسن ما قال الشاعر: دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني، حياتك أنفاس تعد فكلما مضى نفس منها انتقصت به جزءا، رأيت أخا الدنيا وإن كان ثاويا، أخا سفر يسرى به وهو لا يدري، والوقت أنفس ما عنيت بحفظي وأراه أسهل ما عليك يضيع. وفي الختام أقول: اغتنموا هذه الفرصة الثمينة للحياة وجعلوها ذريعة وأداة للكمال والنجاح، وإلا يكتب لنا الشقاء الأبدي كما كتب للآلاف وملايين من الناس. فادعوا الله ألا يجعلنا من الخاسرين الخاسئين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام.